إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم الخوت. ها انتم الجويجه ديال الفيشر. يلاه حطت البيضه الاولى، نشوفوا البيضه الثانيه واش حطتها اليوم. ها هي كما كتشوفوا، شوفوا نحلوا عليها ونشوفوا. هانتوما هذا راه البودر ديال البيضو كنديروه على حساب القبيله. طلعوا عليها نشوفوا. بسم الله. هانتوما حطت جوج بيضات، اللهم بارك. ها هو كما كتشوفوا نقدو ليها. بسم الله. ها هو كما كتشوفوا مازال غتجي تبيض. ها هي كما كتشوفوا. كاينه هادي عندنا هاد الجويجه ديال الفيشر، واللي خصاتو شي حاجه راه كنبيعو حتى الفراخ. وجدوا لي الفراخ اللي هانتوما جويجه. هانتوما هي هادي اللي القدام، والذكر راه هو وراها موراها. هانتوما وهذا. نوريكم جويجه اخرى. كاينه هادي الخوت، هادي كاينه هادي ديال الروز. كنا جبنا هاد الذكر هذا عطيت اورانج، كنصاحبو نتوى. ها هو طلع الذكر، غنجيبو لهاد الذكر هذا غنخليو هذا، ولا غنخليوهم بجوج ونجيبو جوج نتوات ان شاء الله. ها هو كما كتشوفوا الذكر هذا راه عندي قديم، ها هو في باك 2017. ها هو كما كتشوفوا. وهذا والاخر تا هو الذكر هذا ذكر تا هو طلع ذكر، غنخليوهم ونجيبو لهم جوج إناث ان شاء الله. نوريكم جويجه اخرى، مطولوش عليكم الفيديو. هانتوما ما تنساوش دعم هذه القناه هذه باش نزيدو القدام ونزيدو نجيبو لكم الجديد ونوريكم فريخات اخرى. ولا خصو شي حاجه ولا معلومات على الطيور يتواصل معنا، وراه نزيدو على حساب التجربه اللي عندنا، ورحنا كاملين كنتولعو وكنتعلم. لوينات زوينين اللهم بارك. نوريكم جويجه اخرى نشوفو تا هي نحلو عليها. وكاينه هاد الجويجه هادي، ها هي ديال الفيشر تا هي الذكر ماسك. ها هو ها هو الذكر هو هذا. نحلو على النسوة نشوفوها واش حطت البيضه الاولى تا هي. بسم الله. نشوفوها هي مازال قريبه تبيض، ما بيضتش. هانتوها كما كتشوفوا. ها هي دخلت الذكر هو راه حاطين لهم الماكله ديالهم الشرابات. ايوا هادشي اللي هي غنتابعوها نعاودو نحلو عليه نوريوها لكم مزيان. كما كتشوفوا النتوى راه قريبه تحط البيضه الاولى. ها هي هي هادي النتوى، والذكر هو هذا. نوريكم هذاك الطير 50 اللي مروجينو تا هو باش نختموا الفيديو. وكاين هذا ها هو 50، ها هو راه حنا مروجينو 50 50 هاك هاك. ها هو 50 نحلو عليه نجبدوه نوريولك. ماشي ها هو ما كتشوفوا. دابا راه كيشوف الفراخ كيطير. ها هو جعد الفراخ الاخرى. ها هو شوف فين جعد، عاد باه هذا راه باه. جعد شوف كي كيديروا ليه. شوف ملي كيشوفوه ما كيتفرقوش عليه. شوف ها. السلام عليكم مع فيديو جديد ان شاء الله. تولعوا معنا هانتوما 50. ماشي
ماشي زيد هو تحط ليا فوق راسي. والسلام عليكم مع فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش تواصلوا معنا واشتراك في القناة باش نزيدو بها لقدام. السلام عليكم.